السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي أنكم تكونوا دائما بخير وعلى خير، وتكونوا يا ربي دائما في أفضل الصحة وفي أفضل الأحوال. ومرحبا بكم من جديد على قناتكم قصة مع حسن ولد الشعب. كنتمنى من المتابعين ديالنا ما تبخلوش علينا من اللايكات ديالكم، التفاعل ديالكم، جيم على الفيديو، وشكرا لكم وبارك الله فيكم وأحسن إليكم. دابا غادي ندخلوا مباشرة في القصة أو في الجريمة ديال هاد الحلقة، واللي غادي تاخدنا إلى جمهورية مصر العربية بمنطقة المرج، واحد المنطقة كتوجد بالقاهرة. واحد السيد سميتو أحمد عبد القادر. أحمد عبد القادر واحد الشاب في العمر ديالو تقريبا 30 عام. أحمد عامل بسيط، والظروف ديالو المادية صعيبة بزاف. هاد الشاب هذا غادي يتعرف على واحد السيدة سميتها هالة، في العمر ديالها عندها 55 عام. غادي نشأ بيناتهم واحد العلاقة ديال الحب رغم هاد الفارق ديال السن. هنا غادي نوض أحمد غادي يعرض الزواج على هاد السيدة اللي هي قد الأم ديالو. هاد السيدة غادي توافق مباشرة، بحكم على أنها فايت ليها مجوجة بزاف ديال المرات، وكتعشق الزواج من الشباب رجال اللي صغر منها تزوج بها. وهاد السيدة هادي كانت لاباس عليها، عندها الشقة، عندها الفلوس، وهنا غادي يكون أحمد بحالة غادي يطمع فيها. هالة غادي تولي كتصرف على أحمد، وما غادي تخلي مخصوص من حتى شي حاجة، وأي حاجة بغاها كتوفرها ليه. غادي تدوز 3 سنين على الزواج بيناتهم. هنا رغم هاد السعادة اللي كان كيعيشها أحمد، وعلى أنه استافد من المال ديالها ومن الممتلكات ديالها، ولكن السيد ما كانش كيحس بالسعادة، ما كانش كيحس براسو، ما كيحسش براسو على أنه مرتاح. هنا ولا كيفكر في الولاد، خصوصا بأن هالة راه كبيرة، راه غادا في الستينات في العمر ديالها. هنا ويقترح على هالة، قال لي أنا خاصني الولاد، ودابا أنا كنفكر في الزواج. هنا بالخبث ديال أحمد غادي يستعطي على أنه باش غادي يخلي هالة غادي توافق ليه باش يتزوج مرة أخرى. في هاد اللحظة أحمد غادي يتعرف على واحد السيدة سميتها إيمان، وغادي نشأ بيناتهم واحد العلاقة ديال الحب. إيمان اللي حتى هي في العمر ديالها 30 عام. نشأت بيناتهم علاقة ديال الحب، وهنا غادي يقترح عليها الزواج. العائلة ديال إيمان غادي ترفض، خصوصا ملي غتجي في الخبار ديالها بأن هذا اللي غتزوج بها راه مجوج بواحد السيدة قد الأم ديالو، بالإضافة على أنه ما عندوش مدخول. العائلة رفضات. إيمان غادي تحدى العائلة ديالها وغادي تتزوج بأحمد. وهنا العائلة ديالها غادي يقولوا لها انت شوفي، حنا ما تبقاي تعرفينا، ما بقاو نعرفوك، ضربي على الكروا ديالنا، ما تبقاش تجي لعندنا نهائيا، حنا مبرئين منك الى يوم الدين. هنا ايمان غادي تنتقل، غادي تولي كتعيش مع احمد في نفس الشقة ديال هالة. غادي تدوز واحد المدة، وهالة هي اللي كانت كدير كل شيء، وهي اللي كانت كتصرف، وهي اللي كانت مكلفة بالشؤون ديال البيت، هي الآمرة والناهية. هالة هنايا غادي يتبدل الرأي ديالها، غتقول أحمد أنا هاد الشقة هادي غادي نسدها،
وغادي نمشيو وغادي نوليو كنعيشو في شقة أخرى. غادي نمشيو وغادي نكريو واحد الشقة في واحد العمارة اللي كتكون تقريبا من 5 ديال الطوابق، وهاد الشقة كتوجد في واحد المنطقة كيقولوا ليها المرج أو المرج. هنا أحمد غادي يقول الزوجة ديالو إيمان، غيقول لها هانتي شوفي، حنا ما خصناش نخسروا الهالة لتا شي حاجة، وأي حاجة طلبتها منا خصنا ننفذوها ليها، لأني أنا اللي خسرت ليها خاطرها، راه من غدا ما غادي نبقى كنكسب حتى شي حاجة، وما غاديش نكون انايا مستافد. علاش؟ لان هاله عندها الفلوس كثيره وكثيره بزاف، ونوصيك الا صبرتي معايا وهاله ماتت دابا حيت هي كبيره في العمر ديالها، راه غادي نورثو ناخذو من عندها فلوس كثيره وكثيره بزاف. هنا ايمان غادا تولي حتى هي طمعانه. في من طمعانه؟ طمعانه في هاله، طمعانه في الفلوس، ولا صبرات راه حتى هي غادا تكون مستافده. غادا تدوز 5 سنوات، 5 سنين دازت. هنا ايمان غادي تزادوا عندها جوج ديال البنيات، وحده سميتها ملاك في العمر ديالها 3 سنوات، وحده سميتها جنة في العمر ديالها 2 عام. هاله بدات كتدخل لها الغيره. الغيره ديالاش؟ الغيره ان ايمان عندها الولاد ودارت اسره، في حين هاله ما عندها لا ولاد، ما عندها حتى شي حاجه. وشي نهار احمد غادي يتقلب عليها وغادي يطلقها وغادي يبقى مع ايمان. هادشي هذا هو اللي ولا مصدع هاله. غادي توصل 2016، احمد غادي يفقد الشغل ديالو، وقع ليه مشكل في الشغل ديالو، جراو عليه ولا عاطل. غتنوض هنايا هاله غتقول لاحمد ما تضرب حساب، انا راه غادي نكتب لك الشقه في سميتك، وغادي نشري لك واحد الميكروباص غادا تولي خدام عليه. السيد فرح. في هاد الوقيته اللي كنهضروا فيها راه ايمان مازال غاويها الطمع من هاله، في حين ايمان ولا احمد كتدور في دماغهم بزاف ديال الافكار الشيطانيه. اش غادي يوقع؟ غتنوض هنايا هاله غتقول لاحمد، غتقول ليه انت انا غنكتب لك الشقه بالسميه ديالك، وغادي نكتب لك والفلوس حتى همايا غادي نعطيهم لك، ولكن انا حاجه عندي وحده او شرط واحد، حتى شي واحد ما يستافد من هذا الشيء هذا من غيرك انت. ما تستافد ايمان، ما يستافدوا ابناتك. غدوز واحد الايام، هنا احمد وايمان غادي يبداو كيبنيو في الخطط ديالهم. الخطه كتقضي بان ملاك وجنات وايمان غادي يقتلوهم، غادي يحيدوهم، باش احمد يبقى هو المستفيد الوحيد من الثروه ديال هاله. اتفقوا بيناتهم، جابوا ايمان حتى هي غادي تتفقوا معها، وللاسف غادي توافق معهم على انه باش غادي تقتل بناتها. هادشي كله حتى هي باش تستافد وباش تبقى مع احمد. الخطه اللي غادي يبنيوها كتقضي بانه غادي يجيبوا واحد الغطاء ديال البلاستيك، وغادي يعمروه بالماء حتى الفوق، وغادي يجيبوا واحد الماده كيماويه كتسهل عمليه التقتيل. غادي يجيبوا البنت ملاك وغادي يختيوها في هذا الوعاء المائي حتى غادا تموت، وغادي يجيبوا البنت الثانيه اللي هي جنة حتى هي غادي يختيوها في هذا الوعاء المائي حتى غادي تموت، وبذلك غيكونوا تخلصوا منه. غادي يجي اليوم الموعود
صافي هنا كان الاتفاق الشيطاني بين هاد الثلاثه ديال الشياطين، اتفقوا بعضياتهم. هنا جابوا الوعاء المائي، داروا فيه واحد الماده كيماويه اللي كتسرع العمليه ديال التقتيل. غادي يجيبوا ملاك هي الاولى اللي في العمر ديالها 3 سنوات، غتنوض هنايا الام اللي هي ايمان، وغادا تشد بنتها وغادا تخشيها في الماء حتى غادا تموت. جابت البنت الثانيه، عيطات ليها: جنة اجا بنتي ندوش لك. جات البنت على نيتها، شدها حتى هي وخشاتها في الوعاء المائي حتى ماتت. في هذه اللحظه هالة ولا احمد بجوجهم كيصوروا او كيفيلميو في ايمان وكيوثقوا العمليه الاجراميه ديالها. من بعد ما سالاو غادي نشدوا هاد البنيات هادو وغادي نديروهم في واحد الاكياس بلاستيكيه، وغادي نخرجوهم بالليل وغادي نديهم في واحد المنطقه اللي هي عباره بحال واحد الواد كبير قريب لهاد المنطقه هادي، وتما فين غادي يلوحوا جنة وملاك. لاحوهم في الواد، رجعوا وكأن شيئا لم يكن. غدوز بعض الايام، هنا احمد ولا هالة غادي يبداو كيشدوا ايمان وغادي يبداو كيعذبوا فيها بشتى انواع التعذيب، الضرب والحرق والكي، ما خلاوش ليها. وهما ضامنين راسهم على انها عمرها ما غادا تمشي عند البوليس ولا غادا تبلغ. علاش؟ لانه مفيلمينها، شادين عليها البروف. تهضري ديري ها ولا ها ولا ها، غادا نقدموا الفيديو عند البوليس وراك انت اللي كتقتلي ولادك، ما كاين معاك حتى شي واحد. المهم غادا تجي سنه 2017. هنا هاد العماره اللي شادين فيها الشقه على ديال الايجار غادا تعرض هاد العماره هادي للبيع، وهنا غادي يشريها واحد السيد عنده الزوجه ديالو، والزوجه ديالو هي اللي غادي تولي مكلفه بهاد العماره كلها، مكلفه بالايجار. الزوجه ديال مول العماره غادي يجيوها بعض المعلومات بان واحد العائله، هي العائله ديال احمد، جاتهم بعض الاخبار بان هاد العائله راه كتعيش واحد الغموض، وحتى شي واحد ما كيعرف عليهم شي حاجه الا واحد السيده كتلبس النقاب ديالها اللي هي ايمان، وكتخرج كتقضى وكترجع. هادو واش كيديروا لداخل الله اعلم. من بين المعلومات اللي وصلات بانهم هما راه واحد الوقيته كانوا عندهم وليدات، ولكن هاد الاطفال هادو ما بقاوش بانوا. عائله كتعيش في غموض وحتى شي واحد ما عارف عليهم شي حاجه. داز ايام، واحد النهار الزوجه ديال مول الدار غادا تشوف ايمان غادا في الطريق ديالها وهي حامله، دايره النقاب ديالها ما كتبانش وهي حامله. هنايا الزوجه ديال مولات الدار حاولات باش تمشي عند ايمان وتهضر معها، يعني تدي معها الهضره وتجي معها الهضره باش تشوف الافكار ديال هاد الناس كي دايره. السيده غادا كتجري اللي هي ايمان حتى دخلات العماره، دخلت للدار سدات عليها. السيده ما صورت منها لا حق لا باطل. اش غادي وقع من بعد؟ واحد الليله ايمان جاها الوجع على اساس غادا تولد، بدات كتولد ولات وليد. غادي ينوض احمد وهالة وغادي يقولوا الايمان هاد الوليد هذا حتى هو يقتليه. يلاه ولداتو تقريبا ما كاملاش 5 دقائق. جابوا ليها واحد الوعاء عامر بالماء وغادير ليه كيف ما دارت الملاك وجنة. وفي نفس الوقت احمد كيفيلمي فيها، كيصور فيها. قتلاتو حتى هو يشدوه، داروه في ميكا وغادي يمشيو بثلاثه بيهم لهاد المنطقه اللي لاحوا فيها ملاك وجنة، ومن تما غادي يتخلصوا من الجثه. رجعوا هنا غادي ينتهي العقد ديال الايجار،
انتهى العقد ديال الايجار ديال احمد، وهنايا صاحب العماره ولا كيطالب احمد باش يخوي ليه الشقه ديالو، وصافي نوى على انه صافي انا ما غاديش نجدد معاك. بزاف ديال الاعتبارات الاعتبار الاول بحكم على ان هذه العائله كانوا الجيران كيتشكوا منهم، وكانوا كيعتبروهم على انهم فيهم بزاف ديال الغموض وما عارفين عليهم حتى شي حاجه. الاعتبار الثاني، احمد كان كيأخر الايجار على صاحب العماره. الاعتبار الثالث ان صاحب العماره ولا الزوجه ديالو ما بقاوش مرتاحين لهذه العائله. واحد النهار غتنوض هنايا الزوجه ديال صاحب العماره وغتطلع عند احمد وغتقول ليه انت الله يجزيك بخير صافي خوي لينا الشقه. في اللحظه وهي كتهضر مع احمد حتى غتشوف ايمان خارجه من واحد البيت في واحد الحاله يرثى لها. شافتها عميانه ما كتشوفش بعينيها، شافت كذلك اثار التعذيب كلها على لحمها. السيده تخلعت، هبطات بحالاتها. هنايا احمد شعر بان الزوجه ديال صاحب العماره بحال حسات بشي حاجه. اش غيدير هو؟ غادي ينزل عند صاحب العماره وغيقول ليه انت راه مراتي ها كيفاش علاش عمات، حيت كان الاب ديالها شدها واغتصبها وشدها وحيد ليها عينيها وتكرفس عليها وعذبها. ولكن في حقيقه الامر راه هما يعني احمد وهاله هما اللي حيدوا ليها عينيها، وهما اللي تكرفسوا عليها، وهما اللي شدوها وعذبوها. هادشي كله مني كانت واحد النهار كتحاول على انها كانت باغا تمشي تبلغ عليهم عند رجال الامن، شدوها وحيدوا لعينيها وتكرفسوا عليها. واحد النهار الزوجه ديال صاحب العماره غتكون طالعه في الدروج حتى غادا تشوف ايمان مريحه وكتبكي كتبكي. ريحات حداها، قول لي حبيبتي اش واقع لك؟ قالت لها اش نقول لك، راه احمد شدني وخرجني وجري عليا وقال لي صافي سيري عند العائله ديالك، وانا ما عندي لا عائله لا والو، كلشي غضبان عليا مبرئين مني، وقال لي انا غادي نشوف حالي انا مع هاله، وراه الشقه غادي نسلموها الناس ديالها. هنا ايمان غادا تبدا كتعاود الزوجه ديال صاحب العماره، غتقول لها انت شوفي اش داروا ليا، عذبوني، تكرفسوا عليا، حيدوا لي عينيا، كذا من هنا كذا من هنا كذا من هنا. الزوجه ديال صاحب العماره شافت القضيه كبيره، شافت القضيه فيها اسرار. قالت لها اش غديري؟ يلا معايا دخلي عندي للدار، ريحي معايا وعاودي لي كلشي. دخلات عندها للدار، ريحوا، وهنا بدات كتعاود ليها الكوارث. قالت ليها كانوا عندي 3 ديال الوليدات، كانت عندي ملاك وكانت عندي جنة والوليد الصغيور الاخراني حتى هويا، والوليد الصغيور الاخراني راه كلهم قتلتهم، ما بقى عندي حتى واحد، كلشي قتلته. وكانوا كيشدوني كيرغموا عليا، وكانوا كيضربوني، وكانوا كيعذبوني، وكانوا كيفيلميوني، وهذا الشيء هذا كله درته بزز مني. هنا ايمان كانت كتحاول باش تلعب دور الضحيه، وعلى ان هاد الجرائم اللي ارتكبتهم في حق الابناء ديالها ماشي من خاطرها، هادشي كله تحت التهديد. هنا السيده من سمعات هاد الكارثه اش دارت؟ غادا تعيط على البوليس في غفله من ايمان بلا ما تعيق. عيطات على البوليس قالت لهم جيو عندي العماره فلان فلانيه، الشقه فلان فلانيه، ولكن ما ديروش الحس، راه كاينه كارثه، غير دخلوا ما ديروش الحس وانتم تصنتوا اش وقع. بالفعل جاو البوليس، طلعوا الشقه، دخلوا ما كيديروش الحس. السيده عمياء ما كتشوفش، حداها البوليس وكتقول لها عاودي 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 اش وقع، اش درتي لولادك؟ كتعاود لهم القصه باكملها، والبوليس كيتصنتوا. البوليس هنايا غادي يمشيو للشقه، بداو كيدقوا، ما غاديش يلقاو احمد،
هضرات معهم غير هاله من الباب، قالت لهم الساروت راه ما عنديش، الساروت عند احمد. هذا اش دار ليها من بعد ما جرى على ايمان ولا كيسد على هاله، حتى هي ما تاقش فيها، خاف لا تمشي تبلغ البوليس. بقاو كيتسناو حتى بان احمد ويتم الاعتقال ديالو. شدوه داوهم، قبل ذلك دخلوا الشقه، قلبوها مزيان، بحثوا فيها مزيان، هما يلقاو فيها واحد الذاكره، كارت ميموار. هذيك الكارت ميموار من غادي يخدموها البوليس غادي يلقاو فيها كاع الفيديوهات اللي كانت كتقتل فيها ايمان الابناء ديالها، وهذا الشيء ايضا بالحضور ديال هاله واحمد، هما اللي كانوا كيصوروا فيها. البوليس هما كيشوفوا في هذه الفيديوهات كانت صدمه لكل رجال المباحث بمعنى الكلمه، وحتى الناس ما كانوش كيظنوا على انه كانوا عايشين معهم الثلاثه ديال الشياطين، سفاحين قتله. اما بخصوص الوليدات، جنة وملاك ومحمد الوليد الاخراني اللي حتى هو يقتلوه، مشاو كيقلبوا في هذا المكان فين لاحوا الوليد، واحد المكان بحال الواد. مشاو كيقلبوا ولكن ما عثروش على الجثث نهائيا. واش داو من الكلاب ولا جواد كل التجار الاعضاء بداو، يعني حتى تجاره الاعضاء راه معروفه في مصر، لقاوهم داوم تجار الاعضاء، الله اعلم. المهم الجثث لحد الساعه لم يتم العثور عليهم. اما بخصوص هاد الشياطين فقد تم الحكم عليهم بالاعدام شنقا. بالنسبه لاحمد، نهار الحكم عليه بالاعدام غير سمع الاعدام هو يموت داخل المحكمه، مات داخل المحكمه. اما بخصوص هاله وايمان فقد تم تنفيذ حكم الاعدام في حقهم، هما دابا راه ماتوا، مصيرهم عند الله عز وجل. وكانت هذه القضيه ديالنا، وهذه القضيه دارت واحد الضجه كبيره داخل مصر، وسمي هذا المجرم اللي هو احمد عبد القادر بسفاح مرج نسبه للمنطقه اللي وقعوا فيها هاد الجرائم. شوفوا هاد الوقاحه، وشوفوا بسبب الطمع، شوفوا الطمع فين كيوصل. ايمان حتى هي راه كانت طامعه في الفلوس، وخصوصا مني غادي يلعب ليها احمد في عقلها وغيقول ليها راه حنا غادي نورثوا الفلوس وتبعي هادشي اللي قلت لك تبعيني عليه، وراه حنا اللي غادي نستافدوا. هاله غادا تموت وحنا غادي نديو الثروه ديالها. وللاسف هادشي كله على حساب ولادها، قتلت ولادها بسبب الفلوس وبسبب الطمع. هاله حتى هي باغا تقطع الجدر لاحمد وتقطع الجدر الايمان، حتى هما غتخليهم بلا ولاد بلا حتى شي حاجه، بحالها يعني غادا تبقى هي المستفيده الوحيده من احمد. احمد كيشوف الفلوس، ايمان كيشوف الفلوس، في حين على ان هاله كانت غالبه عليها الغيره وكانت باغا احمد باي طريقه، ما بغاتوش يضيع من ايديها. وكانت هذه القصه ديالنا، والى حلقه اخرى باذن الله. تهلاو لي فراسكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.